La famille، صباح كازا والعشيه مراكش، جينا نتعشاو انا والاخت شيماء. صباح اتاي. صباح اتاي، عشية اتاي، 12 اتاي. المهم دابا غنتسنى طارق يجي عندي باش نشوفوا كيفاش دار ليها، تزوج بلا ما يعلمنا. La famille، قبل ما نوريكم l'appartement اللي كريت في مراكش، بغيت غير نقول لكم بلي هذه الفكرة كان خصني نديرها شحال هادي وكانت عندي الفرصه. نبيلة عندها appartement في مراكش، قالت لي: حمادة خذ l'appartement وديرها Airbnb ونخدم انا وياك، وانا ما كانتش عندي هذه الفكره. والبارح ملي بغيت نجي لمراكش، كما كتعرفوا normalement فاش كنجي مراكش كنجي عند طارق، ولكن طارق دابا تزوج، impossible نمشي عنده الدار مع مرته par respect، فهمتي؟ donc اضطريت انني نكري appartement. والبارح بقيت كنقلب على les appartements، والله ما لقيتهم، واضطريت انني نمشي l'hôtel. عاد باش اليوم الصباح عيط لواحد الدري الشينوي صحيبي، عاد باش لقى لي هاد l'appartement عند واحد الدريه الله يعمرها دار، وكراوها لي ب 500 درهم غير عليا انا. ما عرفتش خصني نقول الثمن ولا لا، وبغيت ن partager معكم. ولكن الغريب في الامر هو انني كان خاصني ندير projet بحال هذا، ما فكرتش فيه. شحال من واحد كيقول لي خصك دير العقار هادي، وانا كنقول خويا انا جداني لهذا الشيء، انا فلوغات وداك الشيء. ودابا خاصني ضروري نفكر في هذا الموضوع، ناخذ شي appartement مثلا في مراكش ولا طنجه ودير Airbnb وانت مرتاح، فهمتي؟ الفلوس كالروز. donc هادشي اللي كاين، الله يسهل على الجميع. اللي عنده شي فكرة بغى يديرها يديرها، انا كنبغي ن partager معكم كلشي. ودابا غنوريكم l'appartement، ما شاء الله زوينه، ماشي appartement ولكن هانتوما غتشوفوا الدخلة ديال الباب، ها انتم كتشوفوا حوايج باقي يلاه جبتهم هنايا. voilà كي كتبان واعره، نقيه، فيها الويفي، تلفازه، Netflix. هانتوما كما كتشوفوا الصالون، اللهم بارك، الكوزينة ها هي، الثلاجه، عندك القهوة ديالك، عندك ماكينة الصابون بغيتي تصبن حوايجك، عندك واحد الكليسه هنايا ها هي ناضيه. هنا ال vue برا، كاين حتى ال piscine، ها هو ال peignoir، الحياة كيف ما كتشوفوا. هنايا لداخل ها انتوما دوش هنايا ناضي الا بغيتي تدوش كيف ما كتشوفوا. وها هو بيت النعاس زاهي. دابا هادي normalement بغيت غنعرف شي واحد اللي كيفهم، بغيتي تشري شي appartement بحال هادي شحال تقريبا خاصك؟ صافي وديرها Airbnb وتخدم على راسك. هادشي اللي كاين. دابا اول حاجة غنديرو غادي نمشيو عند طارق، نشوفوا طارق، نباركوا ليه، نشوفوا l'expérience ديالو كيفاش دايرة، ي partager ها معنا، ومن بعد غنمشي نقصي لحقاش فيا الجوع. خليكم معايا ن partager معكم هاد la vidéo ديال اليوم. واحد الحاجة مهمة مهمة بزاف بالنسبة لي انا، هو كما كتشوفوا الشاب حسني. انا من عشاق الشاب حسني الله يرحمه، ما عرفتش ما نقول، ها هو الوحيد اللي نقدر نطبعوه ونديرو وانا فرحان. الله يرحمه، دعيو معاه. هادشي اللي كاين وتحياتي لكم، وشوية نتلاقاو. طاق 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 طاق. دابا باش نقول لكم اخر vlog اخويا طارق، صافي تزوجتي دابا. صافي. المهم اختي سمحي لي، نعرف كتحشمي ما غتبانيش معايا الفيديو، ولكن الله لي خويا طارق راه اخر مرة غادي لا يشوفوني معايا. لا لا. لا عرفتي، لا صحابي اي واحد كيتزوج صافي bye bye mon ami. بدا اول حاجة مبروك، الله يكمل لكم بخير ان شاء الله. اللي في راسك خويا طارق، واحد الاسئلة ما حد يكون بدا اخر فيديو معاك. دابا السؤال. السؤال. كي درتي لها؟ كلشي غفلة، vlog لا غفله. كنا جالسين. شد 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 دابا الخاتم الدار، راه كاين اللي كيصاحبك كتضحك. لا لا، معقول قال لك. والله حتى بصح، والله المدام الله معقول. يخليها ليه. توكلت على الله، درت النية. ولا بغيت تسول سؤال واحد ولكن انا غنجاوب في بلاصتها. بس السؤال اللي عندي الصراحة انا عارفه ما غتبغيش تهضر حشمانه. دابا ملي قالوا لها هاد الدري طارق راه معقول وشاف التصاور. كرقا you are joking. ياك ما يمكنش. ما يمكنش قبل ليك لا. سهلة، لا. سهلة. سهلة يا سنة حياة. ادعي الله because ما نكذبش عليك، انا in the last surtout من رمضان من هاد الجهة كنت كنطلب الله ياك يا ربي تعطيني بنت الناس just to help me نستقر في حياتي. ما نكذبش عليك، like because جا كلشي لا غفلة حيت I'm surprised. like انا كنت كنطلب الله سبحانه وتعالى please جيب لي شي بنت الناس تكون كتحترمني، تبغيني، تعاوني نستقر. الله سبحانه وتعالى جابها like الحمد لله خويا. اللي الله سبحانه وتعالى جاب هذيك. وديما معايا، ديما معايا على الدعوات ديالكم مستجابين. يا ربي يا ربي شوف لك شي بنت الناس تعاون. تكون كتسمع الهضرة. وكتسمع وتكون عندها تسلمش وتكون كدير الراجل ديرو تحترمو وتكبر بيك وتهلا فيك بحال ماماتنا. ما شنو قالت انت؟ تتهلا فيها قالت لك. normal، لا normal. أنا نتهلا فيها. انت تهلا في مراتك باش كتعرف عليا خويا. لا وني باش نكونوا كلشي في ال balance. هادشي اللي كاين، الله يسهل على الله يسهل على الجميع. الجميع. ودابا ولا انت اللي كتشوف هذا الفيديو وبغيتي تجوج هذا عندنا العام. الدراري، انا دايرنا. الدراري الله يسهل عليكم. وسهل عليهم الغربة ولا الغربة. انا عرفتهم يديروا في الزواج ما تزوجوا عندك. لا لا لا، انتم سيروا الغربة. وقادوا ريقاتكم. نهار اللي تقادوا ريقاتكم وديروا هذاك الشيء، الله ربي يتزوجكم شي بنت الناس حتى هي داو الغربة ولا تجيبكم هي المغرب ولا هذاك الشيء. في الخور هذا يديو الله الغربة يسهل عاوتاني تولي فارة فيهم. الله يسهل. خوتي، ما نطولش عليكم، تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم.